عمي السلام عليكم، شلونكم شباب؟ هاي اول فكه شيل وشمر، هاي من المدرسة العسكري. شوف رشيد اندر، رشيد انت صار لك 15 يوم تفك من الجسر، ترى الجسر قريب عليك، صار 15 يوم تفك من الجسر، ما عقبتني لحد الان، ما عقبتني يوميا من جسر. شوف هذا شيل وشمر، راح اطلع بيهن كثر عزامي ان شاء الله، من 5 ايام اطلع بيهن قبل. هاي بس بحوله صار لك 15 يوم من الجسر تفك. شوف هذيك المدرسة، خلنا ابينها لك، وان شاء الله ما بقى شيء عقبه اطلع العزامية. خلنا اراك رشيد، هذا شوف هذا لعيونك، شوف وعلى عمرك ما جاني. شوف هذا الاسلم حافي.